عادل، الحق عمتي ما ادري شبيها. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم. هاي امك، شلونك؟ هلا. وش اخبارك؟ امورك اليوم شلون، زينة؟ ان شاء الله. يما الحمد لله، بس زينة شوية، بس قلبي يوجعني حسبي. سلامة قلبك الحبيبة، خاف مختنقة من البيت، بعد شوية اطلعك امشيك. تعبتك يما وليدي، هواي تعبتك. لكن صدق يمه تعبتيني، هسه لو اخليك على راسي وافتر بيك العمر كله ما اوفي يوم من يوم اللي سهرتي وياي. حبيبه، شدي غيرك. نور، نور، نور. هلا هلا عادل، شو وقت جيت؟ قبل شوية. امي تغدت؟ لا، جاي اسوي شوربة بدون دهن وشوية زلاطه. ما رخصتش ماما، انا اقوم ابدل ملابسي حتى نتغدى سويه. يا محسن. اقول لك عيني، انت روحي شوف الموضوع وردي لي الخبر، ترى اني مالي خلق اروح واخوك تعرفيه ظل يعتب ليش ما تجي وامكم مريضه ويبقى يحكي، واني مالي خلق. مثل ما قلت لك، روحي انت وطرحي الموضوع عليهم، وشي يقول لك ردي لي خبر. تمام، الله وياك، الله وياك مصطفى عيوني. هسه انا ايش راح اسوي؟ يخلوني بوجه القباحه. خير، خمك شيء؟ لا، بس خابرت سحر، قلت لها تروح البيت امي، هم تشوفهم وتفتح الموضوع ببيت والعماره والجراج كلهن ما شاء الله بيد عادل، ولا فلس محصلين ولا عانه. ليش مو كل شهر دا يتسوق مسواق كامل للبيت ويعطيك 500,000؟ اسكتي، هو ذني حاسبتن فلوس؟ لهدات بجيبه هو ومرته ويشمر علينا تفاليس. وامك المريضة اللي شايل حملها كليته خطايف. لك بابا، اذا على امي اجيبها يمي هنا، لا يظل يتحجج بامي. يلا امشي سوي لنا غدا، يلا يلا. مصطفى يريد على الحاضر وانا اتورط. اقول لك يمه، ترى خالو مصطفى هم حقه، يعني اختي هم نريد نتمتع بحياتنا، خلي ينطيني انا هم اريد سيارة اسافر حالي حال الشباب. بصراحة يمه، انا شو يقول خالو مصطفى انا وياه. بس انت ما عليك، هاي الامور لا تتدخل بيها، زين؟ ليش عيني قبل انا غريب؟ لو ما تقبلين واحد يحكي الحق. اقول لك، اريد اقول لك موضوع. خير، قول ايش عندك؟ انت تنام وتقعد تفكر بشيء. هو الموضوع يفيدنا وهم بيستفاده. انا شفتك وشفت انت قاعد عطال بطال، كل شيء ما مستفادين من عندك. انا اقول نبيع الذهب، نفتح محل نسائي.